Donc le dallage. Donc le dallage, imagine calculer donc la surface ديالك و تتكونسيديري bien sûr ان عندك فيه les aciers donc كتنوط من الاحسن تنوطي les aciers ولا تقدر تماسكيها ça dépend على كيفاش بغيتي تبوزيسيونا مع لو كليون ميغو ناغلو دونك هنا راه تتشوف لو بوزوان ديالك كدير الكالكول بيان سور ديال دونك لي كونتيتي اللي عندك دونك سي لا هوتور فوا لا لونغور وكتحسب حتى لي بينيون تاعهم دونك تقدر تدخل تاع بيتاغورا بتحسب هاد لي لا بارتي تريونغولار داكور. دابا نجيو لي بري. دونك بالنسبه لي بري فانا درت اون استيماسيون فوالا اون فونكسيون ديال لي بروجي اللي ديجا خدمت. فبالنسبه لاشاربونت هنا بوست الاول فوالا بوست الاول فكتقول بلا عندي لي زاسي 7 درهم. لو طو شوت ديال لي زاسي اللي غيشيط ليا لي زاسي اللي يعني لان ما غاديش نشري لي زاسي ونخدمهم وغادي تكونسومون كلهم ضروري ما يبقى اون بارتي ديال الشيت يعني كتكالكوليها دونك في البري دونك 5% ديال الشيت 2 درهم دو فابريكاسيون واحد 0.20 ديال ترونسبور 3 درهم ديال مونتاج 3 درهم ديال لا بانتور بليس لا مارج ديالك ها هي دونك 19.50. هنا لا ميم شوز 100 درهم 100 درهم داشا ديال لا طول فوا 20% قلنا ديال الريكوفرمون 15 درهم ديال لا ميزون اوفر. تقدر تاخد هادي من عند السيد اللي غيسوتريتي ليه ولا تكالكوليها اون فونكسيون ديال لي زور ديال ليكيب ديالك كيفاش غادي الروندمون ديالهم. فوالا مارج دونك هي 168 باغ اكزومبل. هنا 130 درهم بالنسبه للاشا ديال الطول شينو او متر لينيير هنا زائد 50 درهم ديال بريسك ديال بلياج 50 درهم ديال ميزون اوفر. هنايا 70 درهم 70 درهم ديال لاشا ديال بي في سي متر لينيير 10% داخله فيها بتاتر ترونسبور داخله فيها حوايج اخرين شيت ولا لي زاكسيسوار ديال بي في سي. هنايا 20 درهم متر لينيير ديال الميزون اوفر زائد لا مارج. لا بورت كوليسونت هذا راه تقدر ديطايي راسك. بورت كوليسونت فوالا ها هو دونك انا كادر اون تيوب زائد لابياج زائد لي زاكسيسوار ديال الغليسيير. دونك ها هو هاد الغليسيير هنا كتكون واحد الفير كاري وهنا كتكون اون غليسيير افيك دي غالي وداكشي دونك ليستيماسيون ديالها تقريبا لي زونفيرون دو 1000 درهم للمتر كاري فواغ قل 700 حتى ل 1500 فوالا. دونك حنا درنا 1000. نجيو هنا لي فوي سا دير لا ماشين اللي غتجي دير ليا لا فوي جي سي بي دونك بشحال تقريبا غادي تقام عليا المتر كاري بشحال غنبيع بيان سور لا بريستاسيون متر كاري دونك 35 درهم 30 35 حتى 40. ديكاباج لا ميم شوز شارجوز ولا نيبلوز دونك هذا دونك توفنو كومباكتي عندي فيها السلعه لا فورنيتور ديال توفنو اي كومبري كومباكتاج على 2 فولي ولا 3 فولي دونك غادي ناخد واحد 60 درهم لا ميزون وكذا كتقام تقريبا واحد 200 250 حتى 260 فوالا. بوليان هي البلاستيك اللي غنديرها بور بروتيكسيون ديال لا ناب دونك هنايا لاشا ديالها واحد 12 دونك غادي 15 فوالا دونك غتبيعها بواحد 22 20 حتى 20 حتى 25 حتى 30 نورمالمون 22 25 فوالا. بيتون ارمي بور ماسيف سي بيتون ارمي هذا غتاخدو بويسون 50 عند بيتون بري لومبلوا عند لي سونطرال ا بيتون تزيد عليه 150 درهم ديال الكوفراج 200 درهم ديال ميزون اوفر لا مارج ديالك دونك يتقام لك واحد 1500. هذا بيتون بور ماسيف هذا كيتبريبارا في لو شونتي سواء بالبيطونيير سواء هذا دونك 800 درهم. بيتون بور لونغرين دونك هذا ستان بيتون تاو فيه الكوفراج دونك غيكون بحال هذا ديال لي ماسيف. لاسيي اف 500 دونك هذا راه كتاخد لو بري من هاد الفورنيسور كتزيد عليه الفاسوناج ديالك هي جينيرالمون غتاخدو بواحد 12 10 11 سي با تبيعو واحد 15 14 حتى 16. ماسونغي هنايا دونك كتخرج لو بوزوان ديالك ديال المويله. هنا فهاد لوكا عندنا هاد النيون مويل هو هذا النوع هذا دونك تخرج لو بوزوان تقول عندك 30 سنتيم دو ديتاي تقدر تشوفهم من البيرو ديتود ولا الاركيتيكت كتقول مثلا عندي مع الكليون فوالا هاديك تكالكولي لو بري ديالك اون بوزوان ديالك دير ان بتي كالكول رابيد ديال السلعه زائد يعني لا فورنيتور اي كومبري لي طرافو ديال ميزون اوف. بروبيتون بور لونغري لا ميم شوز بحال هذا. دالاج هنايا غتقول
عندي واحد 35 كيلومتر كاري. هاد 35 كيلومتر كاري تقدر تحسبها لراسك راه باينه. كتشد 1 متر وتديفيزي على 15 ديال سنتيم 1 متر ديفيزي باغ 15 سنتيم ديال ليسباسمون، كتخرج تقريبا واحد 6 7 ديال لي بار ملتيبلي باغ 2 ملتيبلي باغ لو بوا ديال الفيرا بيطون، وكتعرف لو بوا ديال كيلومتر كاري، ومن بعد كتضربها في لا سيرفاس توتال باش كتعرف شحال هاز ليا البروجي كامل في الحديد ديال الدراج. ولا كنتي غتدخلو راه كتدخلو هنايا كتقول 35 فوا 14 اللي هو البري باش غادي نشريه ونحطو 30 درهم ديال الهليكوبتر ديال فينيسيون دراج، 850 باش نجيب البيطون بري لومبلوا مع سونطرال بيطون، و 500 ديال ميزون اوفر ديفيزي باغ 666. هاد 666 جا من جات 1 متر ديفيزي باغ 0.15 ديال 0.15 ديال هي 15 سنتيم ديال العلو ديال لاوتور ديال الدراج، كنديفيزي عليها باش نكونفيرتي لمتر كاري. ميغو ماسون غير دونك ها هو دونك سي دي بريك بيان سور، يعني لي زاغلو كنحسب لو بوزوان ديال لاغلو باغ متر كاري ولا ميزون نوفر ديالهم اي كومبري لانديو واش داخل ولا ما داخلش. كان لانديو داخل حتى هو تدخلو، كانت البانتور فيني اللي كتدخلو كانت بغوت راه كتخلي لو بي، وهنا كتخرج لو توتال. وهاد لو توتال هو اللي تديفيزي باغ اكزومبل على لا سيرفاس باش كتخرج تعرف لو غاسيو ديال كورتاكس ولو غاسيو ديال كيلومتر كاري، وكتغاردي باش كتاناليزي بيه لي بروجي جايين، ولا باش كتشوف راسك كيفاش غتبوزيسيونا في البرو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد المره. خليو لي كومونتير الا بغيتو دي كاد فيغور ديال لي كاد بروجي نخدموهم اونصومبل. ميرسي، الله يعاونكم.